امي حلوة حمص؟ والله حلوة هي واهلها. طيب لكن ليش هيك عم بيصير فيها؟ لك هاتي لشوف، ارجيني. شوفي شوفي الزبداني، هي الزبداني. ايه كلها تلج. امي حلوة الزبداني؟ لا قوم كمل طبختي. لك امي شبه. هي خلص بتفرج لحالي. ليك شو مش صغير. الو، اهلا وسهلا. اهلين اهلين يا باشا، عرفتك عرفتك. ايه عرفتك من صوتك. مزبوط. ايه الطلبيه دي طلعت عند حضرتك دلوقتي في الطريق. ما وصلشت لي؟ طيب اعطيه 5 دقايق وبيكون وصل عندكم النهارده. ايه ماشي. لا عقه عقه عقه، زحمة زحمة بالفرن. الو الو. ليه لا لا ما بصير هذا. انا كمان الثاني كيف ببعته على المشوار وهو بهالحال؟ اكيد بيكون فات بالحيط. طب انا ليه ما احكي مع المعلم خالد يساعده بموضوع الليسن، مو احسن؟ ارتاح. العمى على هالغلط، العمى بعتنا على العنوان غلط. يا حيوان مكتوب 2303 مارك، تروح تبعته على 6306 مارينا؟ اكيد بيكون فات بالحيط هلا. حلها اذا بتنحل هلا. I'm ready now. Can you bring the pizza, please? Yes, okay. This is your pizza. Sit, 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 sit. Sit here. I want to go. Open the pizza, please. Please. I open the pizza. شو مفكرتيني بشتغل عند اللي خلفك؟ انا زلمة ديليفري، اعطيني حسابي وخليني امشي. لسه open the door، close the door، open the pizza، open the pizza، open the phone. خلصنا بقى، اعطينا حسابنا خلينا نمشي. ولك يقبرني وعربي كمان؟ شو لكان هندي؟ ليش ما بتحكي هيك من الاول؟ لك شو عم تساوي انت؟ انا ديليفري، ما بصير اكل من هذا الاكل، يستر على حريماتك يا مدام، اعطيني حسابي وخليني امشي. ولك شو مدام ما مدام، بزعل منك ما تقلي مدام، عيب عليك. لا تاخذينا يا انسه، اعطيني حسابي خليني امشي. ليك ولا تقلي انسه كمان، كمان بزعل منك. يا حبيبي، يعني الوحدة يا بتكون مدام يا بتكون انسه، في شي option جديد بالسوق يعني انا ما بعرفه؟ ايه في، انا وبعدين شيل هيدا الشي عن راسك خليني اشوفك، انا وشوبت عنك. هي اول كلمة بتحكيها صدق، لانه نار وشاعله. ساعديني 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 ساعديني. شيلها شيلها. اختنقت. اخ اوعى تاخذي راسي مع الخوذه، شوي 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 شوي، لانه هاي تبع واحد قبل مني فلبيني راسه صغير. ولك يقبرني جمالك. الله يسلمك يا رب ويعزك، هذا من ذوقك ولطفك، الله يخلي لك امك. اعطيني حسابي وخليني امشي. حسابك؟ اي. جيب البيتزا والحقني تحاسبك. استغفر الله العظيم على هالنهار. حبيبي طول بالك علي شوي، والله بعرف اني عم بعذبك معي كتير، بس والله انا مهضومة. خلص okay خلص بحكيك الليلة وبشوفك. okay okay يلا bye bye. خلصتي؟ يعني سكر؟ please. مو معقول كمان انت تليفوناتك شو كثيرة، اعطيني حسابي خليني امشي ببوسه لايدي. كيف بدي اعطيك حسابك؟ مش شايف حتى vernis؟ ما حرام عليك. ايه وتلوتيني. مد ايدك انت وخدهم. ليش وين حاططيهم المصاري؟ وين بدك تكون حاطتهم يعني؟ إيه مو معقولة كمان انت بتحطي مصاريكي بأراني غريبة، يعني ما بتخطر له للواحد. طب مد ايدك. عوضي على الله، انا ما بقى بدي مصاري منك، خاطرك. وين رايح؟ خلص خليني امشي. please خليك معي، اسمعني شوي. أنا جوعانة وعايشة لحالي وما في حدا يطعميني، بتتركني وبتفل؟ والله أنا إذا كل زبونة بدي طعميها واجلي لها الجليات واشطف لها البيت واغسل لها الغسيلات، بقضي كل نهاري على طلبية وحدة، والله الله ما قالها. زبونة؟ هلا أنا شكلي شكل وحدة زبونة؟ بتعرف شغلة؟ ضب هالبيتزا وخدها، أنا ما بقى بدي آكل. لا طولي بالك، يعني ما بدك كل هالقد الزعلة، يعني أنا ما قصدي أقول يعني كلمة زبونة، والله كلمة عادية ما فيها شيء، يعني زبونة أنت، بس إنه زبونة مشكلسة يعني. خلص طولي بالك، شو كان اسمي؟ ليلى. يلا تفضلي ليلى، كلي لك لقمة. ما بدي. خلص بقى والله لا تعملي زعلة هلا. ملول، يلا ملول، والله العظيم تاكلي لقمة. ما بدي. لا لا بس دوقي لنا البيتزا، بركي المطعم اللي عم اشتغل فيه مو اكله مو طيب مشان نغيره. يلا والله العظيم خلص جابرينا بلقمه. شو اسمك انت؟ محسوبك ابو جانتي. ابو جانتي؟ ما بحب ناشفة ابو جانتي، حط لي كاتشب. ومن وين بدي اجيب الكاتشب انا هلا؟ لانه انت بتحطي الاشياء باماكن غريبة يعني. كاتشب؟ Help me. شفت ما احلاك هلا؟ مشان الله لا تاخذيني، الله وكيلك مو قصدي. لا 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 بزعل منك، ليش هيك؟ لا لا ابو جانتي، ابو جانتي تخبى بشرفك، تخبى. لك خير شو في؟ ليش شو عامل انا لحتى اتخبى؟ امشي معي، ما بتعرف شو ممكن يصير هلا. شو ممكن يصير؟ ليش مين اللي جاي؟ جوزي؟ لا. ابوكي؟ لا. اخوكي؟ هلا بخبرك بعدين. جانتي، ابو جانتي امشي معي. فوت ابو جانتي بشرفك. لا خليني اروح، خليني اروح. لك انا ما فيني فوت على الحمام، بختني، عندي فوبيا اماكن ضيقه. يلا مين اللي جاي؟ والله بس شوي، بس شوي. طيب ليكي لا تطولوا، ايه بختني انا والله، مالي خلق على الروايح. مين؟ فادي انا فتحت. Hi. اهلين فادي. ليش عامله بحالك هيك؟ تفضل تفضل. مشي كنت عم باكل بيتزا ولوت حالي. تفضل. إيه عم تاكل بيتزا معي؟ بيتزا بس بعد ما بتحب البيتزا. بحب البيتزا. انا بحبها. طيبة. ابو جانتي بوسه لايدك، خليني روح، بوسه لايدك. ابو جانتي دخيلك دخيلك، هيدا بهلي وعليه بتترللي، بيعمل لي مشكلة وبيقتلني انا وياك. لك شو يقتلني انا وياكي؟ ليش هو مين؟ بس قولي لي وريحيني فؤادي، اخوكي؟ لا لا خيي ولا بيقربني، واحد مجدوب مهبول، هلا 10 دقايق وبقلعه من هون. بس خليني غسل. غسلي وشك، غسلي وشك. يلا هلا شو هالورطة اللي ورطت حالك فيها يا جانتي؟ يلا خلصينا. لساتك زعلان؟ معك سيجارة؟ ايه تكرم. شرف. تسلم. ما علي، ازرع بداني وهات بوسي. ها؟ أنا ماني زعلان منه أول ما، بس أنا يعني زعلان منك أنت. مني أنا؟ لك ليش؟ زعلان من افكارك، هي الافكار اللي بدرجمان درجم برجند. برجمات هي. ايوه البرجمات هي. لك ليش خلوا فيها برجمات هي؟ ما خلوك ولا برجمان. لك شو بوشك؟ كأنه محممينك مزبوط. لك لا يا زلمة، قصدك على ايه هي وقت زحطت على الدرج. ايه والله كانوا شاطفين الدرج وحاطين صابون كثير، يا لطيف شو بكتروا صابون يعني مو طبيعي، وشو بحبوا الشطف، والف مرة قلت لهم لا تحطوا صابون، الصابون ما بينظف، النظافة من الايمان من القلب. ما بتلاقي بس لما بدهم يشطفوا بيشطفوا كل شيء. حلوة النظافة. فادي ليه ما عم تفهم علي؟ هلا انا اللي ما عم بفهم عليكي ولا حضرتك اللي مطنشه على الاخر؟ لك انا بشو قصرت معاكي؟ 7 شهور وانا ما مخليك تحتاجي شيء، اجار بيتك، مصروفك، فواتيرك، فوتاتك، طلعاتك، سهراتك. انا يا فادي معقول شو هالحكي هيدا؟ كل يوم عم بحسك عم تتهربي مني اكثر من اليوم اللي قبله. انت كمان لازم تخليني اتعود عليك شوي، مش معقول كل شيء هيك خبط لزق، انه على القليل اتعود على حسك شوي بالبيت، مجياتك، رايحاتك، مش هيك يعني؟ هلا 7 شهور فايتين طالعين ما حلك تتعودي على حسي؟ ولك والله ما عم بقدر حبك. نعم نعم ست ليلى، شو تفضلتي؟ ما عم تقدري تحبيني؟ لك والله ما قصدي يا فادي، بس شوي شوي انه بدي اياك تتعامل معي بلطافه. اتعامل معك بلطافه؟ رح اتعامل معك بلطافه. خلص فادي، ولك خلص. على جسر القرهود شفنا اثنين هنود، واحد دور واحد هور، وعبى بالعامود. شو ما في نعيمة؟ نعيما نعيما. الله ينعم عليكم ويرحم والدينا ووالديكم. إيه شو هاد لك اختي، شو هاد؟ قولي لي من زمان انه عندك هيك حمام. يا سلام على هالحمام، مو مثل الحمام اللي عندنا مثل القبر، الله وكيلك، كل ما نفوت لهنيك بنختنق. شوفي ابوكي شو عم بيصير فيه، كل ما فوت اتحمم بنجيب له الاسعاف. بتعرفي معه ربو لانه ما عم يقدر، بدي اجيبه يتحمموا عندكم، حتى امي كلهم بدنا نيجي نتحمم عندكم، قلتي ايه وقلتي لا. عدم المؤاخذة يعني، بس لما قلنا انه جايك ضيوف ما كنا حلوة هيك نطلع قدامهم بالبرنوس، ما تعرفنا بالاسم الكريم. فادي. إذا فادي فوت تحمم عنا. لا معلش أنا متحمم وجاي. لا مو شكلك متحمم، قوم قوم تحمم، تارك لك بالأعظام نصه، بعدين هلا بتطلع من هون بتحكي علينا، بتقول كانوا حامين الحمام وما عزموني. قوم قوم وتارك لك ليفة لساتها جديدة حاططها هون تحت الدوش على اليمين، وجايب لك صابون غار من حلب. قوم. معلش أخي فادي معجل وبده يفل، بيجي لعنا غير مرة. فادي اللي خبرتك عنه. يعني أنا قلت لحالي إذا بيفوت بيعمل له تمين، بيصير الحديث أطرح، حاسه دائر شوي. قوم قوم اعمل لك zoom على السريع، قوم. ولا يهمك، معلش المرة الجاية إن شاء الله بعمل حسابي إجي أتحمم عندكم. وعدها؟ بس كأني أختي أنا سمعت حدا عم بيعيط وأنا بالحمام. شو عياط ما عياط، ما حدا كان عم يعيط، بس أنت أكيد غلطان شوي هون لأنه الحمامات شوي قريبة من بعض. قلت لي أنا بدي أستأذن لأنه عندي كم شغلة لازم أخلصهم لوين بدك تروح؟ قاعدين لسه ما شبعنا منها. حبيبي والله إن شاء الله بنتقابل كثير جايات أكثر من رايحات. يلا بالإذن خاطر. أهلين وسهلين، أهلين وسهلين، الله معك. على جسر القرهود شفنا اثنين نور. عجبك صار معي هلا؟ شو رح يعمل فيي هلا؟ ليه ما قلتي لي انه اخوك هون؟ بشرفك فادي انت تركت لي مجال احكي معقول راسك، بعدين بتجي لعندي من غير ما تدق. روح هلا روح وما تجي لعندي غير ما تدق لي. بأمرك ست ليلى، بأمرك، انا رح اروح هلا. على جسر القرهود شفنا اثنين هنو. شلوني معي؟ بتعقد، احلى رجال بالدنيا. لعيونك اطيب قهوة من ايدي، بس عشرت بتضلك بروب الحمام وبعمل لك القهوة. أنا بموت بالرجال اللي بيشرب قهوة بروب الحمام. حطي على راسك، اجانا ضيوف. عم تجدب علي انت وياها ولا؟ وعاملين لي فيها اخوات ومبين كل واحد جاي من ديري. يلا اطلعوا برات بيتي لشوف، يلا اطلعوا لبرا لشوف. ايه لعيمك. هلا الواحد وين بتطلع له المشكلة مش عامل لحسابها. معقول؟ شو بدي اعمل هلا؟ طولي بالك، شو صار بالدنيا؟ واحد حقير بكرهه بكره هو ومصرياته. هاتي يا الله من وين طلعت لي انت؟ بالحمام بيطلع لك يعني. طولي بالك نحن بالشارع يا بنت الحلال، هاتي الشنطايه هلا. انه اذا بالشارع يعني ما بتفرق معي، انت ومعي ما بتفرق معي حياتي. You're my hero baby. اطلعي اطلعي شرف يا رب. بعت لي بعت لي. okay okay. تمسكي. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. والله انشغل بالي عليك لك ربشانتي. معقول يكون صار معه شيء؟ إيمانه بالعادة يتأخر هيك. ألو. أهلين معلم خالد، أهلين. الحمد لله تمام، كله كله تمام. إيه حاسبتهم. ايه والطحين جبته من عند هذا سمير محل ما قلت لي. بأمرك. ابو جانتي؟ ابو جانتي طلع يوصل طلبية وجاي على طول. خير معلم، بدك منه شيء؟ ماشي ماشي معلم، تسلم لي. بأمرك. الله معك، الله معك. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart. لك ردي سمسمة، ردي، يمكن ابو جانتي قوام قبل ما يفصل الخط. الو، اهلين وليد، كيفك؟ مين يا عواطف؟ مين؟ مو هو، مو هو، غلطانين بالرقم. الو، اهلين وليد، شو وينك مالك مبين؟ والله بعرف قديش صعب اللي عم بيصير معك. كم يوم اجازتك؟ بس يومين؟ لا لا ما فيني اشوفك، اصلا انا ما عاد فيي احكي معك بنوب. انت بتعرف انه ابو جانتي سافر، إيه لانه سافر ما عاد فيي لا اشوفك ولا احكي معك. ما بيصير وليد، ما بيصير، شو بدك العالم تحكي علينا؟ بده يقولوا اخوها سافر من هون وهي فلتت على حل شعرها من هون. خلص وليد الله يرضى عليك، انا ما عاد فيني لا احكي معك ولا اشوفك، ما فيني خون امانته لابو جانتي. وليد اذا بتحبه لله لا عاد تتصل فيه، بس وعدني انك تدير بالك على حالك. ماشي وليد، بدك شي؟ الله معك، مع السلامة. لك عواطف شو عم تعملي؟ جاي امي جاي. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life, will always go on. Near, far, wherever. ليلى يلا. لا والله حبيبي يلا انزلي بسرعة، يلا بوسة لإيدك عندي شغل. لا والله مبسوطة، خليني معك. يلا. اسمعي يا بنت الناس، أنا وقفت جنبي وما رضيت لك البهدلة بس لأنك بنت ووحدانية، بس يعني عدم المؤاخذة أنت الطريق اللي ماشية فيه غير الطريق اللي أنا ماشي فيه، منشان هيك خلي كل واحد يروح بحال سبيله. حرام عليك أبو جانتي، هلا هيك صارت؟ إنه بتعرف أنت أنا هلا ما بقى عندي حدا، حتى بيت ما بقى عندي نام فيه. وأنا كمان ما عندي محل نام فيه، يعني أنا وتوفيق عم ننام فوق بعضنا وين نايمين؟ الله يسامحك، بس يا دعان ما قلت إنه صار عندي رجال قد الدنيا فيني أتكل عليه بس يصير معي شيء. طبعا عندك رجال وفيك تتكلي عليه، أنا رجال وصاحب صاحبي، وقت اللي بدك ياني بتلاقيني. طب اسمع، عندك بيبي؟ لا الله ما طعمني لسه. معقول ما عندك بيبي؟ ما تجوزت، من وين بدي اجيب البيبي؟ انت عندك؟ اكيد حياتي عندي بيبي، اصلا انا ما فيني اعيش بلا بيبي. يعني متجوزة وما بتخبريني؟ لا مش متجوزة. شو الواحد لازم يتجوز ليجيب بيبي يعني؟ لا طبعا مو لازم يتجوز، بيعيش وبيسمع سمعات الواحد من الدنيا. ابو جانتي وين راح فكرك حياتي؟ مين عم بيحكي عن الجواز؟ هيدا ال BlackBerry، BlackBerry Messenger BB. اديني تليفونك تشوف. هيدا ال BlackBerry نعمل له scan. وهلا صرت عندي على ال BlackBerry، صار فينا نحكي براحتنا. الله يسامحك، ليش هيك ساويتي؟ قد ايه بكلف ها؟ It's for free حياتي، ببلاش. والله عن جد ببلاش؟ اللي ببلاش كتر منه. يسلم ايديكي، يلا خاطرك انا عندي شغل كثير، شوفك على ال BB. بدي اعمل هلا انا. عبودي حياتي، وينك وينك؟ لا حس ولا خبر. بشرفك تعالوا، انا بالمارينا واقفة وحده بالشمسات وما معي سيارة. يلا نطرتك. okay حياتي، يلا حبيبي، bye bye.